كان اول ظهور رسمي ليه في اي وسيله اعلاميه او يعني وسائل اعلاميه او مقروءه او مسموعه. تيتسيان اندويا واحد من الجنود اللي ليه دور بارز جدا مع النادي الاهلي هذا الموسم، مخطط احمال النادي الاهلي. احنا سعداء النهارده ان احنا نسجل معاه ونتكلم على موسم صعب جدا حقق فيه النادي الاهلي انجازات كتير. تيتسيان ماي فريند، انا برحب بيك على شاشه قناه النادي الاهلي، واحنا سعداء بظهورك الاول معانا على شاشه قناه النادي الاهلي. اهلي تي فاو دان ايرشاينست. Ja, danke für die Gratulation. Große Gratulation von mir ans ganze Team, an den Staff. Wir sind super stolz, was wir diese Saison erreicht haben. Und ja, ich freue mich einfach sehr. بشكركم وبشكر كل الستاف، كل الجهاز، كل الناس اللي اشتغلت معانا وتعبت معانا طول الموسم، بشكرهم جدا. احنا سعداء سعاده كبيره قوي، وبنشكر كل الناس اللي امنت بينا وعلى التعب اللي احنا كمان تعبناه كل الموسم. النهارده مهم جدا نتكلم في عن نقاط كتير جدا، ابرز هذه النقاط النادي الاهلي على الرغم انه لعب اكثر من بطوله، عدد مباريات كتيره جدا، لكن الحاله البدنيه اللي عليها لاعب النادي الاهلي اعتقد هي سر نجاح النادي الاهلي في هذا الموسم. تفسيره لهذا الكلام ازاي والشغل اللي حصل على مدار الموسم؟ Schlüssel, warum الاهلي dann so gut aussieht. Jetzt, was ist der Grund? Was ist der Rezept? Wie haben Sie es geschafft? Ja, also erstmal, das ist nicht Verdienst von mir, sondern es ist Verdienst vom ganzen Staff und von den Spielern, die voll mitziehen. Und ich glaube, dass wir einfach mit guter Intensität trainieren. Und dort liegt eigentlich das Geheimnis. الشكر مش ليا انا لوحدي، لكن لكل اعضاء الجهاز، للعيبه كمان اللي بتجتهد معايا وبتنفذ اللي احنا عايزينه. وكلمه السر في اللي احنا كله فيه ان احنا بنتمرن جامد وبنتمرن بشده عاليه طول الوقت. نقطه مهمه جدا، بعد انتهاء المباريات او المباراه بصفه عامه بنشوف في تدريب لبعض اللعيبه اللي شاركت بصوره قليله او اللعيبه اللي ما شاركتش في المباراه. ناس كتير ما تفهمش الامر ده ليه، اعتقد دي نقطه مهمه جدا يوضحها لنا النهارده برضو في القائمه. haben oder gar nicht gespielt haben, haben immer Läufe gemacht nach dem Spiel. Das sehen wir hier zum ersten Mal bei euch und haben wir nie vorher in Ägypten gesehen. Was ist der Rätsel danach oder was ist der Grund für sowas? Ja, da geht es eigentlich einfach darum, dass die Belastung für die Spieler immer ungefähr gleich bleibt, auch wenn sie nicht spielen. Und deshalb kompensieren wir einen Teil des Spiels mit diesen Läufen. أنا لفت نظري إن هاري جايب الدوري وجاي، يعني هاري هو جارب الدوري. مهم جدا الجري اللي احنا بنعمله بعد الماتشات ده، عشان مهم جدا ان اللعيبه اللي ما شاركتش في المباريات ان هي كمان تبقى الاحمال بتاعتها متوازنه مع اللعيبه اللي شاركت بقدر الامكان، يبقوا قريبين من بعض في الاحمال. فاحنا بنحاول ان احنا نعمل توافق مع الاحمال بتاعت المباراه بالاحمال الجري اللي بتتعمل بعد الماتش، عشان كل لعيبه تبقى واخده نفس الاحمال زي بعض. عشان نكون منصفين ولازم نديله حقه النهارده، النادي الاهلي على مدار السنين الماضيه كان بيعاني من اصابات عضليه كتير وعدد اللعيبه في اصابات كتير جدا. الامر ده اختفى هذا الموسم، وده دليل على نجاح جهاز النادي الاهلي ونجاح تيتسيان اندويا مخطط احمال النادي الاهلي. Leben bei الاهلي und das zeigt, dass sie viel Arbeit gemacht haben und viel erfolgreich, also sehr erfolgreich waren, etwas zu machen, was wir nie gesehen haben. Ja, danke. متشكر جدا، متشكر. Ja, ich hoffe natürlich, dass wir das auch so weiter beibehalten können. بتمنى ان احنا نحافظ على ده كمان الفتره الجايه. Ohne gesunde Spieler können wir keine Meisterschaft. لان من غير لعيبه سليمه ما تقدرش ان انت تحقق اي بطولات. انطباعه عن مصر وعن النادي الاهلي ازاي؟ شايف انطباعه عن مصر ازاي؟ انطباعه عن جماهير النادي الاهلي؟ Ägypten über die Meisterschaft, über die Fans hier, über das Land allgemein. Ja, das sind jetzt viele Fragen auf einmal. كتير جدا في مره واحده. طب احنا هنروح نحتفل بصوره الدوري ونرجع؟ ماشي. Wir gehen dann zum